والي ولاية غرب كردفان اخونا الاستاذ يوسف عوض الله اليان. الله اكبر. الراجل ده اخواننا في المدنية موجود وفي العسكرية موجود، جاهز يخدمكم ويقدم لكم الصغير والكبير. ونروح يا اخواننا هديه للوطن. الله اكبر. جاهزين يا سورة حزم؟ جاهزين يا سورة حزم؟ اثنين بس، اثنين بس. انا يا شباب اخوكم الرايد حماد الحاج الجالي، قائد عمليات اللواء ده. من محلنا ده الذخيره دي، من محلنا ده بقى دق زي ده. انا حماد الحاج ده شفتني الدرج من الدخان، ما اندرج ذاته، ما عرفت محلي. عليك الله ما في اي زول. وان شاء الله من المحل ده انا الشهداء الشايلينهم لابسينهم في فنايين في صدورنا ديل، والله ما بننساهم، والله ما بننساهم اللي نلحقكم. انا زاد اللي لابسين فنايين ديل وندقق يافتات دي ده شارع الشهيد فلان، وده يعني كلنا ندقق يافتات. حزب اللويي. شباب السلام عليكم. اول حاجة التحية لاخونا القائد علي بقور اللي هو الرابع، والتحيه للمجموعة 13 مجموعة الشهيد مرجان. تحية لاخونا قائد ابشر ابطال. الله اكبر، الله اكبر. نحن والله شاكرين ومقدرين للفريق الاول محمد حمدان دقلو، قائد ثورة المهمشين وقائد قوات الدعم السريع. والتحيه من بعده للفريق عبد الرحيم دقلو ابو كيعان، العطش الكيزان وبرك الكيزان في الفاشر وبابنوسه. اول حاجة نحن الايام اللي فاتت دي مشينا عشان ننمي بابنوسه ونشغل المستشفيات ونشغل المويه، لقينا عيال الفلنقايات ديل دايرين يقولوا عدكم علينا. لكن يا جماعة الصياد اللي عملنا فوق عملية الدبيبات والحمادي ده الصياد ده ذاته ولا غيره؟ اقسم بالله العظيم ما دام الشباب ديل موجودين والمجاميع اللي بعرفها انا دي موجودة، بكره الصباح دايرين يا جماعة تمام الدلن يا جماعة. المحور بتاع الحمادي ما دايرين منه زول يفزعنا.